هذه المتدينة الملتزمة تبدأ بالتساهل في أمر الدين. كثير من أخواتنا واقعين في هذا اللي راح أقوله، كثير من فتياتنا وقعنا فيما راح أقوله الآن. متدينة، تصلي، لابسة حجاب، والصوم رمضان، وتخاف الله، ومرتبطة بأهل البيت، إلا أنها اسمعوها، إلا أن الشيطان يجي يقول حجاب زين ما يخالف، أنا وياك الحجاب زين، بس مو لازم عباية. شنو هاي العباية؟ مو لازم عباية، اشكوا بيها إذا صار مثلا جبة. تقول إيه ما في إشكال، إذا ما دام أنه ساترة ما يخالف، جبة هم ساترة. وتروح وين بذاك الاتجاه؟ شنو الاتجاه؟ ترك العباءة إلى من؟ إلى الجبة. بعد فترة سنة سنتين شافت البنات قام يلبس البنطلون وقميص، يجيها الشيطان يقول له بابا هسه انتي هاي الجبة مجبورة بي انت؟ خو ما مجبورة، آية نازلة بالجبة، خو ما نازلة آية بالجبة. الله قال أن تستر، البنطلون ساتر ولا ما ساتر؟ اي ساتر، البنطلون يستر الجسم والقميص هم يستر الجسم. فتبدأ هذه المتدينة، شوفوا هذه المتدينة الملتزمة تبدأ بالتساهل في أمر الدين. خطر عظيم من المخاطر اللي تواجه الفتيات هو الأمر الأول قلنا شنو؟ تركب القناعات والثقافات واعتبارها أفكار وأصول وعقائد تحاول أن تدافع عنها. قلنا هذا غلط، لازم نعرضها على على الكتاب العزيز والسنة المطهرة. هاي النقطة الأولى. نقول لا، هي ملتزمة ولكن تبدأ بعملية التساهل والتماهل والاستخفاف بأمر الدين. الشكوا بيها أنا أسلم على زملائي بالجامعة، حرام؟ سلام حرام؟ لا السلام مو حرام. كان ليش يقولون لا تسلمين؟ خل أسلم، يا بسلم. هذا السلام بعد فترة تحول إلى شنو؟ إلى كلام، وهذا الكلام يابا كلام ما يصير زين، كلام علمي، كلام فيما يرتبط بالبحث العلمي، يابا هذا الكلام العلمي ما يخالف كلام العلمي، ولكن هذا الكلام العلمي يصير كلام شنو؟ عاطفي، وإلى آخره إلى آخره. هذا كله نتيجة شنو؟ نعم، تساهل.